السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا غادي معكم واحد الوصفه ديال البرد. لحقاش هاد البرد بنيتي وهاد الكحبه والله الا شرينا السير وما خلينا ما شرينا. دابا هو بت لهم عراد هاد العشوب اللي غندير معاكم. هنايا عندي واحد جوج تومات نخليهم هكا صاينه، هنا عندي حبه رشاد، هنا عندي الحبه السوداء، هنا عندي النافع، هنا عندي البصله الحمراء، البصله ديال الخضاريه. ها هي كثير، انا تقوو اكثر ما تقوو مزيان مزيانه. هذه عندي هنايا الزعتر، ها هو عندي هنا البزار، عندي هنا الحسوه ديال الشعير، ها هي عندي الزيت العود. وفي الاخر بغيتو ديروا هذا الحلبه، ديروا الحلبه. ما بغيتوش ديروا الحلبه بلاش ما ديروا الحلبه، غير هادو راه مزيانين للبرد. وهاد البصله مزيانه للبرد. نصيبها هنايا، ها انا ندير هكاك عويدات بحال هكايا. هادو وانا غسلت البنات. هنا راه دير عشق صغيره، عشق صغيره. الا كنتو درتوها كثيره زيدوا ديروا عشق كبيره شويه. كنتو عاد الناس قلال داكشي اللي غديروا. نعطي شويه الملحه بالحساب. انا غندير البزار. تقدروا ديروا مساخن ديروا مساخن، تقدروا ديروا الحار ديروا الحار، لحقاش هذا المرض كيبغي الحار. انا ان شاء الله غادي طيب غنتلاقى معاكم. هي الحريره ديالي. شوف راه فيها العشوب. هاد العشوب عطاهم حتى الدراري الصغار اللي عندهم عام واللي عندهم عامين حتى هما يشربوا هاد الحسوه. دايره زوينه هاد الحريره ديال. انا غندير زيت العود. انا ما نديرش الحليب، حيت هذه ديال هاد الحريره ديال العشوب ما دارش فيها الحليب. دايره صحيه البنات، تبغوا تنعسوا شربوها. هاي نتوما وليداتكم ان شاء الله تشربوها بالصحه والسلامه وصاوبوها وردوا عليا الخبر كيفاش جاتكم. ونتمنى ديروا لي الجيم وديروا اللايك وعاونوني ودعموني وزوا لي قناتي. الا ما كنتوش نتوما راه ما كاين حتى حاجه البنات. هي زوينه زوينه البنات، زوينه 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 قد ما انا راه كل ليله كدير الوليدات. عرفتي البرد قتلنا. هيا نتمنى تعجبكم وديروها ما تندموش عليها بناتي.